السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Auto 8 Sound اليوم كيجيب لكم هاد الهيونداي i30، الهيونداي i30 première main، اليد الاولى. هاد الهيونداي الخوت راه ديزل مازوت، الموديل ديالها 2019. هذا هو الماسك الاخر ديال الهيونداي. هي première main، ضربه 90,000 عاد وصلتها بالضبط. بالنسبة للخيل فيها 6 الخيل، يعني الضريبة 700 درهم. السيارة هانتوما، يعني الفيديو راه غادي بشوية، شوفوا les bords ديال البيبان، شوفوا التسطيره كي دايرة، داكشي راه اللهم بارك، كلشي مجوستي بلاصتو. هانتوما هادي راه manuelle، ال moteur 1.6، فيها sixième vitesse. جايب هاد اللوين، هاد ال gris cerise، ما شاء الله من احسن الالوان اللي كاينين في السيارات حاليا. بالنسبة للبنوات الخوت راه فيها هاد البنوات الكربون ديال العامرات، هادي راه من العامرات في ال manuelle، وفيها طرحه ديال البنوات يعني ماركة وحده بربعه بيهم، راه مازالين جداد. يعني انسان بالنسبة للبنوات راه ما غيقيسهم ما والو. هانتوما طرحه البنوات راه جديدة. هي السيارة فيها هاد les LED ها هما و antibrouillard. هي بالنسبة للمرايات هادو راه كيتجمعوا rabattables. بالنسبة لل garniture ديالها هانتوما ها باش كيتجمعوا بهادو ال rabattables، le rétroviseur électrique، الزاج بربعه électrique، هذا ال frein ديال الزاج. اييه هانتوما les options. بالنسبة لل volant راه multifonction، هذا ديال الهاتف، هذا régulateur limiteur de vitesse، هذا باش كتحكم في ال tableau de bord. بالنسبة للخوت هانتوما الطوموبيله ضربه 90,177، يعني عاد وصلت 90. بالنسبة هانتوما راه فيها la clim digitale، ها هي هانتي شو كيخدمات هذه، كتسمى la clim digitale، détecteur de la pluie. بالنسبة لل caméra de recul و radar de recul راه كاينين ها هما. هانتوما ال siège ديالها، نطفيو هاد la clim. ال accoudoirs هانتوما راه فيها d'origine. السيارة كما قلت لكم راه sixième، وهذا ديال radar de recul باش تحيدوه، وهادشي ديال USB وال AUX. هانتوما البيسرينه ديالها انا مازال جديدة. شو السيارة.